عليكم ومرحبا بكم في قناه عالم الرياضيات. في هذا الفيديو ان شاء الله نحاول نهضر على لي فونكسيون اكسبونونسيال. غنبدا بالرابيل على لي فونكسيون لوغاريتم نيبيريان. دونك كنعرفوا بلي لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان ديجا هي واحد لا فونكسيون لي كونتيني ستريكتومون كروسونت على لانترفال 0 بلس انفيني. دونك هادشي كنعرفوا لا فونكسيون لوغاريتم نيبيريان هو الين دو اكس. دونك وكنعرفوا بلي توت فونكسيون كروسونت ou bien toute fonction strictement monotone on peut تكون continue admis une fonction réciproque. Donc la fonction à exponence aussi ln de x غتكون عندها واحد لا فونكسيون ريسيبروك او لا داله عكسيه، وهاد الداله العكسيه هي اللي غنعرفوها دابا في هاد الدرس اللي كتسمى لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك كما قلت ln de x admis une fonction réciproque définie sur l'intervalle l'image ln ديال 0 plus infini. دونك l'image ديال l'intervalle بحكم ان ln داله تزايديه او لا فونكسيون كروسونت الوغ راه لي مره تكون هو لا ليميت عند 0 بلس ديال الين زائد لا ليميت ديال الين عند بلس انفيني، وهذا الشيء كيعطيني موان بلس انفيني ودوائر. غنفكركم باللي الين ديال واحد كتساوي 0 والالين ديال او كتساوي 1. دونك كوم ديفينيسيون عندنا لا فونكسيون ريسيبروك دو فونكسيون لوغاريتم نيبيريان ابلي فونكسيون اكسبونونسيال. دونك هذه هي الداله اللي كنهضروا عليها، وكما كان اكس ار لان هذه معرفه على لا فونكسيون اكسبونونسيال معرفه على ار à valeur dans 0 plus infini. Donc دائما هي كتكون موجبه. الوغ شنو عندنا ليكسبونونسيال دو اكس كيحقق الخاصيه كما كان اكس في ار وكما كان ايكغيك في ار بلس ايطوال. ايكغيك كتساوي اكسبونسيال دو اكس كتعني ان الين ديال ايكغيك كتساوي اكس. استعملت لهاد الخاصيه ان اف رون اف موان 1 دو اكس كتساوي اف موان 0 اف دو اكس كتساوي اكس، لان اف موان 0 هي الداله العكسيه. غندوز واحد الخاصيه اللي غنبينوا بها العلاقه التاليه. ليكسبونسيال ديال 0 هي 1 وليكسبونسيال ديال 1 هي او، والعلاقه الثانيه ليكسبونسيال ديال اكس كتكون موجبه. هادشي راه شرط ليه في الاول موجبه قطعا لانها عمرها كتنعدم، زائد ان لا فونكسيون اكس اون اسوسي اكسبونسيال ديال اكس اي كونتيني ستريكتومون كروسونت على ار كامله. غنشوفوا علاش هادشي في لا بروف اللي غنديرو. دونك غندير بروف ديال هاد لي بروبريتي بثلاثه ولا ديمونستراسيون. دونك بالنسبه للاكسبونسيال ديال 0 كتساوي 1 كنعرفوا ديجا باللي الين ديال 1 كتساوي 0 وهاد الخاصيه كتبتها في الاول. دونك غندخل لا فونكسيون اكسبونونسيال لانها فونكسيون كروسونت بيان ستريكتومون كروسونت على ار كامله. دونك كتعطيني الاكسبونونسيال ديال الين ديال 1 كتساوي اكسبونسيال ديال 0. غنطبق هاد لا فورمول اللي كاين اللي كتبتها دابا غتعطيني ان 1 كتساوي الاكسبونسيال ديال 0 لان الاكسبونسيال مع الالين غتمشي غيبقى لنا 1 اف موان 0 اف دو اكس كتساوي اكس. ثانيا الالين ديال او كتساوي 1. هادشي كيعني ان اكسبونسيال ديال الالين ديال او كتساوي اكسبونسيال ديال 1، وغنطبق عاود نفس لا ريغل غتبقى ليا او كتساوي اكسبونسيال ديال 1. مزيان. بالنسبه للبروبريتي 3 عندنا اكس اون اسوسي اكسبونسيال ديال اكس راه كونتيني ستريكتومون كروسونت. علاش كونتيني سور ار؟ لانها فونكسيون ريسيبروك ديال واحد لا فونكسيون كونتيني على 0 بلس انفيني اللي هي الين دو اكس. bien هذه كونتيني لين دو اكس كونتيني على 0 بلس انفيني ستريكتومون كروسونت. علاش كروسونت هذه على ار؟ لان الالين كروسونت على 0 بلس انفيني. وباش نتاكدوا من هذا الشيء عندكم واحد الكادو هي الخاصيه. اذا كانت عندنا واحد لا فونكسيون كونتيني على واحد انترفال اي sa fonction réciproque sera continue sur f de i on a et on les mêmes variations. Donc il a كانت croissante croissante décroissante décroissante. بالنسبه لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس غنستنتجوها من الجراف او لا ريبريزونطاسيون ديال الالين دو اكس. دونك عندنا اكسبونونسيال ديال اكس كيفاش غيكون لا كورب ديال لا فونكسيون اكسبونونسيال دو اكس هو لو سيميتريك ديال لا كورب ديال الالين دو اكس بارابور على بروميير فيزيتريس اللي هو y كتساوي اكس. دونك عندنا ديجا كنعرفوا الالين رسمناه غنرسموا لا دغوات ديكواسيون y كتساوي اكس وغنديروا لا سيميتريك بارابور هذا الدوار. بعض لي بروبريتي الجبريك كما درنا في الالين دو اكس غنعاودو نبينو بالنسبه للاكسبونونسيال. عندنا الخاصيه المميزه او بيان لا بروبريتي كاركتيرستيك ديال الاكسبونونسيال هو ان واحد لا فونكسيون اللي كترانسفورمي لا سوم البرودوي. دونك الاكسبونونسيال ديال اكس زائد y هي الاكسبونونسيال ديال اكس مضروب في الاكسبونونسيال ديال y، وعندنا الاكسبونونسيال ديال موان y كتساوي 1 على الاكسبونونسيال ديال y. والخاصيه الاخيره او ما قبل الاخيره اكسبونونسيال ديال اكس ناقص y كتساوي اكسبونونسيال ديال اكس على الاكسبونونسيال ديال y. والخاصيه الرابعه والاخيره عندنا انه كما كان اكس
عندنا اكسبونسي ديال ار اكس كتساوي اكسبونسي ديال اكس الكل اس ار، وكما كان هادشي ار كينتمي لكي. دونك لونسومبل كي يعني لونسومبل دي فونكسيون دي نومبر راسيونيل. الوغ غنحاول نمونطريو هاد الخاصيات. بالنسبه لا ديمونستراسيون غنحاول ناخد دي شونجمون دو فاريابل ولا غنبروبوزي بلي تي كتساوي واحد الاكسبونسي دو اكس و اس كتساوي اكسبونسي ديال ايكغيك، وغنحاول نستعمل الخاصيه اللي كتقول ان الالين دو اكس ايكغيك كتساوي الالين دو اكس زائد الالين ديال ايكغيك. دونك هي اللي غنستعمل. دونك اشنو عندنا؟ الا كانت اكسبونسي ديال اس كتساوي تي و اكسبونسي ديال ايكغيك كتساوي اس، الوغ راه اكس كتساوي الالين دو تي، ايكغيك كتساوي الالين دو اس. وإلا جمعتي هاد الجوج اكس مع ايكغيك يعطيك لا سوم ديال الالين دو تي زائد الالين دو اس، وغنطبق هاد لا فورميل غتولي عندي كتساوي الالين دو تي اس. وهذا الشيء كيعني هاد اي كتعني سيتادير. دونك سيتادير ليكسبونسي ديال اكس زائد ايكغيك كتساوي تي اس. دونك دخلت ليكسبونسي على اكس زائد ايكغيك كتساوي اكسبونسي ديال الالين دو تي اس، غتمشي الاكسبونسي مع الاناث تبقى ليا تي اس. دونك اكسبونسي ديال اكس زائد ايكغيك كتساوي ليكسبونسي ديال اكس زائد ليكسبونسي ديال ايكغيك فوا ليكسبونسي ديال ايكغيك. علاش؟ لان تي اكسبونسي ديال اكس و اس هي ليكسبونسي ديال ايكغيك. دونك السيد فرحان لانه كمل هذه ديمونستراسيون. غندوزو للثانيه. ليكسبونسي ديال موان ايكغيك كتساوي واحد على ليكسبونسي ديال ايكغيك. علاش؟ دونك يكفي انني ناخذ في الاولى اكس كتساوي ناقص ايكغيك. الا خدينا في العلاقه الاولى اكس كتساوي ناقص ايكغيك شنو غيوقع؟ غتكون عندنا ليكسبونسي ديال زيرو، لان ناقص اكس زائد اكس كيعطيني زيرو كتساوي ليكسبونسي ديال ناقص ايكغيك مضروب في ليكسبونسي ديال ايكغيك. ولكن غنتفكروا بلي ليكسبونسي ديال زيرو هي واحد شفناها في البروبريتي الاولى. الوغ اشنو يكون عندنا؟ يكون عندنا واحد على اكسبونسي ديال ايكغيك كتساوي اكسبونسي ديال ناقص ايكغيك. مزيان. بالنسبه للعلاقه الثالثه اللي غنبينوا فيها ان ليكسبونسي ديال اكس ناقص ايكغيك كتساوي ليكسبونسي ديال اكس على ليكسبونسي ديال ايكغيك، يكفي ناخذوا ناخذوا في هذه الحاله بالاكسبونسي ديال اكس ناقص ايكغيك كتساوي اكسبونسي ديال اكس زائد ناقص اكسبونسي ديال ناقص ايكغيك. دونك هنا غنستعمل لا فورميل الاولى غتعطيني اكسبونسي ديال اكس فوا اكسبونسي ديال ناقص ايكغيك، ونعاود نستعمل الثانيه غتعطيني اكسبونسي ديال اكس على الاكسبونسي ديال ايكغيك. وهكا غتسالي لا ديمونستراسيون. بالنسبه للرابعه والاخيره عندنا ليكسبونسي ديال ار اكس كتساوي اكسبونسي اكس لو بويسونس ار كاين في. دونك هنا نفس القضيه غنوظف فيها اللي عندي من قبل. غنبوزي باللي اكسبونسي اكس كتساوي تي، يعني اكس كتساوي الين دو تي. اي ابخي حنا بغينا نوصلوا لهادي. دونك غتكون عندنا ار اكس اولا الين ديال تي ار غتساوي ار الين دو تي. وهذا الشيء الا طبقتي لا فورميل ديال الين اللي غنكتب هنا بالاحمر، الين ديال اكس بويسونس ار غتكون هي ار الين دو اكس. دونك غتولي عندنا هي هذه اللي كتساوي ار الين دو اكسبونسي ديال اكس، لان تي هي اكسبونسي ديال اكس، وهذا الشيء كيعطيني ار اكس. دونك اكسبونسي ديال ار اكس كتساوي تي بويسونس ار، و تي هي اكسبونسي ديال اكس اللي كتساوي ار. دونك هنا كيسالي الفيديو. شكرا لكم على المشاهده، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا. لنا عوده ان شاء الله في البارتي الثانيه ديال هذا الدرس.